ما خليت دوايات، ما خليت عشب، كنت كنحس بواحد ضيق التنفس والم في الصدر، وحاسه الشم مشات ليا وحاسه الذوق حتى هي مشات. عرفتوا البنات بفضل هذا المشروب العجيب رجعت صحتي حسن من الاول والله العظيم البنات. هذا المشروب هذا كيعزز المناعه وكيحمي من الفيروسات، وهذا المشروب هذا غني بالفيتامين سي، يقدروا يشربوه صغار ويشربوه كبار. عرفتوا البنات والله ثم والله خطير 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 في تعزيز المناعه. هذا المشروب هذا راه قلت لكم ما خليت ما درت الادويه كاملين درتهم، العشوب اي حاجه كنسمعها في اليوتيوب اولا في اي وحده كتشوفني كتقول لي شنو ديري شنو ديري، يعني ما خليت ما درت. يعني هذا المشروب هذا كما قلت لكم هو الاخر ليا. يعني اش غنقول لكم، ما عليكم غير بهاد الدواء هادو. كنتمنى البنات تبارطاجيو مع اي واحد مريض، الله يشافي كل واحد مريض. وهاد الفيروس هذا راه خطير وخايب بزاف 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 صعيب، يعني كل شيء يعني مريض. ما كاين شي واحد اللي كتهضري معاه وكيقول لك راني صحيح، كل شيء مريض بهذا المرض هذا. الفيروس هذا خايب واعر بزاف. المهم البنات هذا المشروب هذا غتجربوه وغادي نقول لكم الطريقه ديالو كيفاش غديروه كيفاش درتو انا. بالنسبه لي انا كنت مريضه، يعني كنت كنشربو كل نهار يوميا. بالنسبه اللي ما مريضاش وخايفه تمرض غادي تشربو يعني 3 مرات في السيمانه. يعني اللي مريضه غتشربو كل نهار مده سيمانه غتلاحظي الفرق، يعني غيرجع لك الشم غيرجع لك الذوق وغادي يعني كما قلت لكم راه صحتي رجعت احسن من الاول. المهم البنات اول حاجه اللي غنستعملو هي الليمون. هاد النافل هذا البنات الكبير ماشي المندارين، الليمون غادي نعصرو. انا غادي نصايب دابا كميه قليله، يعني كاس واحد اللي غادي نشربو في النهار. يعني كل نهار تصايبوه، يعني ما يمكنش تصايبوا كميه كبيره وتوليو تاخذوا منه، لا كل نهار تصايبوا كاس. المهم البنات هنايا عصرت ليمونه. غير جربوا البنات هذا المشروب هذا، راه قلت لكم غادي تشكروني وغترحموا والديا. عرفتوا البنات راه خطير والله العظيم البنات كيعزز المناعه. راه خطيكم دوك الادويه غير حيدوا الادويه ما غيديروا لكم حتى شي حاجه. قلت لكم انا كنت مريضه، يعني كنت صافي خليت ما درت ادويه كلهم جربتهم، ما خليت عشوب اللي سمعتها كنديرها. ولكن هذا هو الاخر ليا، يعني كيعزز المناعه كيقويها. عرفتوا البنات راه خطير راه معجزه والله العظيم. البنات بارطاجيو مع اي واحد كما قلت لكم اللي كتعرفوا غديو اجر كبير والله العظيم، حتى غديو اجر كبير لحقاش انا اقسم بالله حتى هذا المشروب هذا راه كيعزز المناعه، راه كله فيتامين سي. وكنعرفوا البنات الفيتامين سي يعني في هذه الوقيته هذه ديال البرد ضروري خاصنا منه بلا ما تشريوه. يعني مكمل غذائي ديال فيتامين سي ما عليكم غير اختي غير هذا المشروب هذا. وموجود دابا الحامض وموجود الليمون، كل شيء موجود الحمد لله ورخيص، ويعني غادي تكسبي مناعه طبيعيه. المهم البنات كما كتشوفوا قشرت الحامضه، حيدت ليها الجلود وحيدت ليها حتى دوك القشيرات البيضين. هادوك القشيرات البنات ضروري تحيدهم تنقيو كما درت انا، لحقاش دوك القشير الا خليتوهم يعني غيجيكم مار، غيجيكم المروره في هذا المشروب هذا. يلا البنات خليوا لي لايك ديالكم، بغيت نشوف هذا الفيديو فيه اكبر لي لايك، راه عندكم واحد الاجر كبير الى هذا الفيديو هذا انتشر. يعني راه كاينين بزاف تاع الناس مرادين وانا كنت مريضه وحده منهم، يعني كنت مريضه بهذا المرض هذا. الله ينجيكم. كنت اي حاجه سمعتها كنديرها، اي حاجه ما خليت، قلت لكم دوايات ما خليت عشوب ما خليت اي حاجه، ديك تبيع خيره ولا ما عرفتش شنو هي ديال الكوكوط ما خليت ما درت. ولكن هذا المشروب هذا هو اللي عتقني، وبغيت انا بزاف تاع الناس بغيتهم يشوفوا هذا الفيديو هذا باش يستعملوا هذا المشروب هذا باش يعتقوا روحهم ويحيدوا عليا الادويه اللي راه غير كتشربوا فيها غير هكاك. عزوا المناعه بهذا المشروب هذا. ثالث مكون البنات اللي هو ضروري البنات وكنعرفوا بانه هو مضاد الاكسده ومضاد الالتهاب وكيحارب لنا الانفلونزا ونزلات البرد، لحقاش البنات هذا السكينجبير هذا كيسخن لنا الذات وكي كما قلت لكم كيحارب لنا الانفلونزا. كما كنعرفوا بان راه اش غنقول لكم ما شاء الله ما كاينش اللي تسوليه ويقول لك راني ما مريضش، الحمد لله على كل حال. المهم البنات كما قلت لكم هذا المشروب هذا راه واعر بزاف بزاف. المهم البنات غادي ناخذ طريف منه، غادي نحاول نقي غير بالمعلقه، لحقاش ملي كنقيوه بالموس كيحرار كيزيد ماشي حرار امرار كيولي مار. المهم هذه فكره ردوا بالكم البنات. سكينجبير ما كيتنقاش بالموس اولا بالحديد، كيتنقى بالعود اولا بالبلاستيك ضروري البنات. المهم انا غادي نقيه وغادي نقطع طريفات صغار وغادي نطحنوا البنات. هادشي كلشي غيتطحن. المهم انا غنقطع هادشي بسهوله كيتقطع هادشي
والله يشافي كل مريض، يا ربي يشافي كل مريض، راه لا اله الا الله محمد رسول الله. يا ربي يرفع علينا هذا البلاء يا ربي. والله دعيو في الكومونتيرات، لحقاش بزاف كاع الناس مرضين، كاع اللي جالب ولا اللي ما جالبش كلشي مريض. المهم البنات انا غادي نطحن هادشي كامل، نطحنوه بالميكسور اولا باي حاجه، المهم يطحنوه مزيان مزيان مزيان. المهم هانتوما شوفوا راني طحنته كما كتشوفوا، ودابا غادي نصفيه. ضروري البنات تصفيه باش يدوز ليكم. عرفتوا البنات هذا المشروب هذا والله كنعطيه لبناتي انا شربوه، يعني بعد واحد المذاق زوين، يعني بناتي انا صغار وشربوه حتى هما مرادين البنات بهاد نزله البرد، عندو واحد المذاق زوين البنات والله العظيم. يعني ما تخافوش كاع اللي كبير وصغير غيشرب هذا المشروب هذا وغتولي صحته كيف العود ما شاء الله تبارك الله. المهم الا شربتو وجيتو لاباس البنات، ودعيو معايا شي دعوات الخير الله يرحم بها الوالدين، ادعيو معايا لحقاش هذا المشروب هذا زوين بزاف بزاف. راه ما غاديش شوفوا الفيديو كامل وانا كنشكر فيه لحقاش هو اللي عتقني. راه قلت لكم راه ما خليتش دوايات، اي دواء مشيت عند فورماسي كنقول لي الدواء كيقول لي ها هو، يعني كنشربو كنجيبو مده يومين 3 ايام ما كنحس براسي والو. كان العشوب اللي سمعتها كنديرها، اللي سمعتها كنشربها، اللي سمعتها كنستعملها والو. هذا المشروب هذا شربته مده يومين متتابعه، يعني يومين شربتها والله البنات حتى ولات صحتي مزيان احسن من اللي كانت. يعني حسيت براسي بانني وليت كنشم، وليت كنذوق، يعني ما بقاش عندي الالم في الصدر، يعني وليت كنتنفس مزيان الحمد لله. على كل حال كنتمنى البنات تجربوه. المهم البنات هانتوما درت هنايا معلقه ديال العسل، تكون حره البنات، ضروري البنات العسيله تكون حره، ما كترش البنات على حساب الحلاوه. نتوما تقدروا ديروا معلقه كبيره، اللي كتبغي الحلاوه راه غتحلي، ما كتبغيش الحلاوه راه تقدر تشربوا بحال هكايا، على حساب موالين السكر ممكن تشربيه اختي بحال هكايا. المهم البنات كما قلت لكم بالنسبه اللي مريضه تشربوا كل نهار يوميا تشربوا كاس في النهار كاس في النهار. بالنسبه اللي ما مريضاش وخايفه تمرض او لا تعاده وباغا ترفع المناعه، تستعملوا 3 المرات في الاسبوع، 3 المرات في الاسبوع، يعني دير نهار ايه ونهار لا، نهار ايه ونهار لا، وغتشربوا ان شاء الله باذن الله ما غتقيس حتى شي حاجه. واللي مريض الله يجيب ليه الشفاء، واللي صحيح الله يعطيه صحيحته ويدير هذا المشروب هذا باش يدير الحمايه. المهم البنات هذا ما كان، كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا. كما قلت لكم البنات ما ديروش كميه كبيره لحقاش راه كاع الفوائد والمنافع كيتحيدوا كل نهار اختي، ما فيها حتى شي حاجه، كل نهار صايبي كويس وشربيه. ها انتم البنات، ها هي بنتي كتشرب فيه زوين البنات، المذاق ديالو ما فيش المروره كاع، فيه غير الحموضه مقبوله يعني ديال الحامض، لحقاش حيدنا القشور ديال الحامض وحيدنا حتى داك الجلده ديال الحامض اللي كتمروا، وحيدنا الجلفه ديال السكينجبير، وهذا ما كان.